لماذا الهدهد من الطيور التي ذكرت في القرآن الكريم؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الهدهد طائر وفي لا يتزوج إلا مرة واحدة حتى بعد وفاة زوجته، ويتقدم للزواج بتقديم يرقة أو حشرة أو دودة في منقار لمن يريد أن يتقدم لها، فإن أخذته بمنقارها فهذا يعني القبول، يبقى هما كده اتخطبوا. ويأخذ الزوجة إلى بيته وهو عبارة عن ثقب في شجرة، فإن قبلت به فهذا يعني الزواج، وده العفش بالبيت. الهدهد طائر وفي، لا يعني إذا وجد مكان به طعام أو شراب لا يقربه إلا مع زوجته. عندما تبيض الزوجة تبيض من 5 إلى 7 بيضات، وعندما يتم الفقس يتناوب الزوجان إطعام الصغار. إن ماتت زوجة الهدهد يعني في الأماكن التي كانوا يطيرون عليها يتذكر هذه الذكريات الجميلة. الهدهد سدس طوله منقار لسهولة البحث عن الديدان والحشرات في الأرض. الهدهد يعني له حاسة ليست عند غيره، فهو يستشعر وجود الماء في باطن الأرض، والدليل إن سيدنا سليمان عليه السلام اعتمد عليه يعني كدليل أو كباحث عن المياه في الأرض، فإن دله على مكان المياه كان يأمر الجن بالحفر فيجدون المياه. لذلك من أسماء الهدهد المعاصرة مهندس الماء. الهدهد يستطيع السفر إلى مسافة من طيران تبلغ آلاف الكيلومترات، بل يعني يستطيع السفر من دولة إلى دولة أخرى دون تعب، دون جوع، دون عطش، والدليل على ذلك ذكره القرآن الكريم في سورة النمل، يعني لما جه من سبأ إلى فلسطين: قد جئتك من سبأ بنبأ عظيم. وقد شوهد كثيرا وهو ينصت أثناء الأذان والصلاة وتلاوة القرآن، وحرم النبي عز وجل قتله لما فيه من أسرار كثيرة لا يعلمها إلا المولى عز وجل. إذا عجبك المقطع لا تنسى الاشتراك في القناة مع تفعيل زر الجرس ليصلك كل ما هو جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.